رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج फिर से पढ़ें। ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فماذا بعد الحق إلا الضلال فماذا بعد الحق إلا الضلال إلا الضلال إلا الضلال فأنى تصرفون فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से ثم يعيده
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق قل الله يهدي للحق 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 فيش قل الله أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا أمن لا يهدي إلا أن يهدى أمن لا يهدي إلا أن يهدى أمن لا يهدي يهدي إلا أن يهدى अपने अम्मल्ला فما لكم كيف تحكمون تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون
يفعلون وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم लाम पे क्या है फिर से أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء وأنا नहीं है وأنا أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء
وأنا بريء مما تعملون وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن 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 الناس أنفسهم يظلمون ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا وإما نرينك بعد الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا फिर से وإما نرينك بعد الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول ولكل أمة رسول ولكل
فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله إلا ما شاء الله لكل أمة أجل لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون ماذا يستعجل منه المجرمون أثم إذا ما وقع آمنتم به أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون फिर से ثم قيل للذين ظلموا
تجزون إلا بما كنتم تكسبون هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون بما كنتم تكسبون بما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق هو ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق قل إي وربي إنه لحق إنه لحق إنه لحق وما أنتم بمعجزين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله